طاحت عيني على جملة حرفيا من أصدق الجمل اللي قرأتها. تقول: كل يراك بعين طبعه وبقدر محبتك في قلبه، فاللي يحبك راح يشوفك أحلى الناس وراح يشوف فيك كل شيء حلو، حتى عيوبك راح يشوفها ميزات. مثل ما قال الشاعر: رماك الحاسدون بكل عيب وعيبتك أن حسنك لا يعاب. وبنفس الوقت اللي يكرهك مهما حاولت أنك تكون أفضل إنسان في حياته ما راح يركز إلا على أخطائك ويعظمها حتى لو كانت لحظات عابرة. وهنا نشوف الفرق الكبير بين نظرة المحب ونظرة الكاره. فخليك مطمن، العيب مو منك، العيب من نظرة الشخص الخطأ تجاهك. طاحت عيني على جملة حرفيا من أصدق الجمل اللي قرأتها. تقول: كل يراك بعين طبعه وبقدر محبتك في قلبه، فاللي يحبك راح يشوفك أحلى الناس وراح يشوف فيك كل شيء حلو، حتى عيوبك راح يشوفها ميزات. مثل ما قال الشاعر: رماك الحاسدون بكل عيب وعيبتك أن حسنك لا يعاب. وبنفس الوقت اللي يكرهك مهما حاولت أنك تكون أفضل إنسان في حياته ما راح يركز إلا على أخطائك ويعظمها حتى لو كانت لحظات عابرة. وهنا نشوف الفرق الكبير بين نظرة المحب ونظرة الكاره. فخليك مطمن، العيب مو منك، العيب من نظرة الشخص الخطأ تجاهك. طاحت عيني على جملة حرفيا من أصدق الجمل اللي قرأتها. تقول: كل يراك بعين طبعه وبقدر محبتك في قلبه، فاللي يحبك راح يشوفك أحلى الناس وراح يشوف فيك كل شيء حلو، حتى عيوبك راح يشوفها ميزات. مثل ما قال الشاعر: